وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام. أيها الحبيب، لسان حالي وحالك، أنا مذنب، أنا مخطئ، أنا عاصي، هو غافر، هو راحم، هو كافي، قابلتهن ثلاثة بثلاثة فلا تغلبن أوصافه أوصافي. إن الدواء الحاسم لكل الأوجاع والمعاناة في هذه الدنيا هي التوبة والأوبة والانكسار بين يدي الله. إنها ساعات الاعتراف التي يحبها الله ويحب أهلها. ما ظنك برب يقول وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ما ظنك برب يقول نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ما ظنك برب يقول والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. عد إلى الله وأفرح الله بتوبتك، فإن الله جل جلاله سيفرحك. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنى إن الله غفور شكور. الكون ينحسر الظلام ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا